ذهول، خوف وترقب، أحاسيس كثيرة لن تنتابك إلا هنا في أمريكا الجنوبية، في أكبر غطاء نباتي في العالم. أدغال مترامية الأطراف وسط نهر يشق طريقه بين أشجارها الشاهقة. هناك حيث تعيش معظم أنواع الكائنات التي نعرفها والتي لا نعرفها، أصوات طيور رائعة، حيوانات زاحفة على الأشجار، ثعابين ضخمة، حيوانات مفترسة وحشرات عجيبة، أنهار وشلالات. تسمع صوت الطبيعة بنقاء، مشهد لا يرى إلا في غابات الأمازون. أكبر غابة استوائية مطيرة في العالم، تغطي غابات الأمازون أكثر من 4 مليارات كيلومتر مربع. وقد وصفت غابات الأمازون المطيرة بأنها رئة كوكب الأرض، فهي تنتج نحو 20% من الأكسجين في العالم. معدل المطر سنويا بين 130 و 445 سنتيمترا، ويبلغ معدل الحرارة نحو 27 درجة مئوية. نهر الأمازون شريان الحياة في هذه البيئة، أغزر أنهار العالم. الآن ربما انتهت رحلتنا في أدغال الأمازون، ولكننا لم نرى بالطبع إلا القليل، فغموض هذه الغابات ما زالت تخفي بين أدغالها أسرار ستكتشفها الأيام القادمة. فبالرغم من كل ذلك ما زالت هناك مئات ومئات الأنواع من الحيوانات والنباتات التي يمكن أن تكون مجهولة الهوية في غابات الأمازون.